ما يوم روض الوفا من الورود احمد، للمشى بخير وسعى واجب علي. احمد حب ووداد النبينا المصطفى، احمد دايم يظل متصل يا رب يشهد علي. خل يقصبي الدهر ويزيد ضيمه علي، ما عوف حب الوصي وابقى بولاية علي. بستان حيدر زها هاك انظر الزهرة، واللي يذب لي زهر ما همنا الزهرة. للموت تصيح بحزن مظلومة يا زهرة. حب الزكية عمل ما يصح مثل حسن، وعروقي ماي الوفا من نهر ودها حسن. عد يا مرة من ولد مثل الإمام الحسن، الحنظل بودهم عسل يشفافي بي لحسين. بحب آل طه ارتقي من أحسن الأحسين، هنيالك المنصبح خادم صدق الحسين. اللي ضدهم هلك لو عمره ظل سجاد، الشيعتهم انا فرشت جفن النظر سجاد. ومنك خذيت الصبر يا سيدي السجاد، بصبر العليل اعترف وك يا زمن باقر. عود الصبح للعلم بين الملا باقر، ارسل سلام النبي لمحمد باقر. اهل الذكر نهجهم اخذوا علي صادق، ما عندهم ابدا زلل كل قولهم صادق. جعفري انا وهلي وامامي صادق، خل يبرد بشفرته دهري ويحد موسى. عاشق وعقل شرك جن العشق موسى، لحاجتك يا من ردت صد وجهك موسى. كل من قصد حضرته بالخير رد والرضا، نسحق بعظم اليضد ونكسره والرضا. بالكاظم انا اقسمت يا سامعي والرضا، ودهم الروح درع بيه المخاطر تقي. والبايع للنبي محسوب هذا تقي، يا مذهب إمامهم قل لي جواد تقي. مذهب الشيعة الصبح للغانمة هادي، للشيعة عمري نذر وبلا ثمن هادي. عاشر انوار الهدى من فاطمة الهادي، عسكر بصدر الشعر ما ينهزم عسكري. جندي البني فاطمة واقضي العمر عسكري، لما يهل بالنصر ابنك يهل عسكري. المتسمي باسم النبي مهدي الأمم أحمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. عندما سئل أبو ذر الغفاري من قبل الخليفة الثاني عن شخصية علي بن أبي طالب سلام الله عليه، قال: رجل لا أعرفه. جاوبني الغريب الما عرفت منين يا أبو ذر، أنت بالصدق معروف والهادي شهد لك من على المنبر. عمر منك نشد عنه وقلت ما أعرف شخصه وقمت تتعذر. غريب الوصف هذا منين ويا سر بشخصا سر. جاوب عاشق ومجنون وعقل شاعر صغير، ولو حكى قصر وعيون الشماتة تحيطني ونيران مثل نار الخليل اعلى المحب تسعر. انا بختك فريسة وطحت بين ذياب، وكم نابل علي من الحقد كشر. دليل تريد مني الناس وخايف من نزل بزلتي اتعير عليك بغربتك وبموتة الوحدة تجاوب عني يا ابو ذر. قال احكي الصراحة وصيح زلمل بالصدق يجهر. قلت افصح بعد اكثر. قال اللي يرضى بالذلة ذليل يعيش بالدنيا، وعلي حتى حتى الطفل يجسر. قلت واليوفي حد الموت واللي يصدق بحبه ويرخص المنحر. قال اسمع ترى سر نشدت عليه، انا جاهل بشخصه ومثلك محير. قلت عن ظاهر احكي لي ومناقب عدله لو تقدر. قال اسمع مناقب ما تعدها اقلام، لو صار الزمن دفتر قبل لا ينولد بالبيت على ساق العرش نور. وآدم من عصى ربه ذكر اسم الوصي وباسم الوصي استغفر. تريد منين تبدو يا من يا جانب تخير؟ قلت من مولد ابديلي. قال البيت لاجل انطر. قلت بيما تحكيلي. قال بيمنة الاصنام تتكسر، ابد ما سجد للاصنام ولا بالجاهلية اعتقد وتأثر. قلت عن العلم سولف. قال انشد عمر يا بابي يقصد ليه لو مخه وقف وبمعضله حجر. قال انشد عمر يا بابي يقصد ليه لو مخه وقف وبمعضله حجر. قلت لتخيلك اعذرني وعلي يستر، اذا اذكر عمر لا سامح الله بسوء بعض الناس تتكدر عقبه. وخل نسولف بالشجاعه شلونه بالحملات ابن عم النبي لوكر. قال تصفح التاريخ واقرا بكل روايه وشوف كل مصدر ما تلقى خبر مكتوب عنه يقول يوم بمعركة أدبر. ابن ود يشهد بزوده ويشهد مرحب ويشهد حصن خيبر، عبادات الخلق كلها يعادلها بطبرة المرتضى حيدر. عبادات الخلق كلها يعادلها بطبرته المرتضى حيدر. علي بكل الشدد يحضر، علي ما يوم يتعذر، علي ينطرد باسم الشر، علي تساقي على الكوثر، علي الطاعن، علي الضارب، علي نجم الدجى الثاقب، علي هيبة محاكينا، علي قمرة ليالينا، علي للموت والينا، علي يا حكمة التنزيل، علي يا معنى للتأويل، علي يا العلم جبريل، علي الما بايعك يخسر، علي العاداك يتأخر، وزير المصطفى الكرار قبل الدنيا يا السامع، علي بسابع سمة وزر. أستميحكم عذرا وأترك المجال إلى أخوتي. أنا بخدمتك، أنا بخدمة مولاي، بخدمتك شيء. عفى صبرك، عفى صبرك يا ابو صبر الغميج ما وصل حده، ومثل صبرك صبرنا احنا على الشدات، شده مكلبه بشده، جزر بينا الفرح وشلهت بيه الروح، ما مش للفرح مده ولا شف لليتيم يلوح يمسح دمعته بخده. علينا الناس عالت والتجاي الشوف، يمتى العايل ترده، يا كحل عيوننا ويا فرحة المهموم، كم جرح اليتان جفوفك الشدة، يا في الكسر عالدنيا اش وقت مولاي فيك نقعد بسده. تثلم خنجر الجلاد من رقابنا مولاي، ورد برقابنا يا ابن الحسن حده، نطلبك دين يا الغايب دقوم لدينك ورده، نطلبك ضلع طق بالباب، نطلبك طبرة المحراب، نطلبك قمر طاح على الشريعة وغاب، نطلبك رقبة العطشان، ونطلبك ثلث كبده، دقوم لدينك ورده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.